السلام عليكم. الشريف، الشريف، شنو هاد الفوضى هادي؟ شنو داكشي؟ فران تلفازيا. ومالها؟ خايشه. وسيدي راه ما كنصايبوش التلفازات هنا. راني عرفت ما كتصايبوش التلفازات. انا من ديك الناس اللي تضرعت في الفاجعة ديال الفيضان. اي تخلي الماء الدار. هادي راه كانت بلازما، كانت بلازما نمره 32. هادي راه كان فيها نتفليكس، كان فيها بين سبور، فيها les jeux يوتيوب، كان فيها كلشي. عاد خلى الماء يتنفخ ولات كتشد المغربية ساكعه. تمشي تيقت. ايوا سيدي راه خصك تمشي للجماعة الترابيه اللي تابع ليها، وهما كيصايبوا dossier وكيراسلونا. راه مشينا عندهم البارح، راه جمعوا معنا وضم مشاو، قالوا لنا سيروا داك المكتب ديال الماء والكهرباء. هذا راه ال chantier الاولى، اي صحاب لك اللي كاينه، راه هوك الهوندا راه باقا مشارجه. لا دريت انا الدار عندي كانت تبارك الله فيها 300 متر، 300. غتخلي الماء ويتجمع، ولات بحال هكا اقتصادي. ساقع ساقع، لا تجمعت لا دريت. الثلاجة عندي تاهي مشات، مشات. تا وليتي تحل باب الثلاجة اوكا تبروري بحال النيزك. اضرب لي الدري هنا فلقو. حتى المراة عندي تا هي تهلكات مسكينه، معايا رقيقه، تخليها الماء وتنفخت ساقع او ولات قد تراكش. لا يجاك لا لا لا، يما درينا في هذا المشكل. اما ديك المضربه لا دويش عليها، واحد المضربه واحد الشريته كبيرة في هذيك الرسولات، غتخلي الماء هما يصديو. عرفتي في الليل تقول انني مجوز، الله عرفتي دارت لي الشوه في الدرب. لا تمحنت. ها انت سيدي، هذيك الاستمارة غادي تعمر فيها المعلومات الشخصية، وغادي تعمر هذوك المخسورات اللي تسبب فيهم الفيضان. واخ هذاك الشيء اللي ضعتي فيه. صافي مفهوم. العمرة دي كاملة الخشائر سيدي اللي طراو ليا، مشات ليا تلفازه شاويه 60 بال transport، قول 80,000 ريال. زيد سيدي مشات لينا الثلاجة، الثلاجة ديك النسيبه ديما تفوح لينا، حق ثلاجتي فيها جبيبان، هاي فيها 4 دابا 8، قول 8 فاش كتقام. زيد سيدي التليفون، مشى لي التليفون انا خسر ليا المدام عندها عظم، قول 4 تليفونات ايفون لانفينيكس الاخر 5000 درهم الواحد، مزيانه. الكارو انا كان مشاو ليا 2 في ديك الفاجعة، قول باكي، اش من باكي، قول ترس ديال الكارو ضاعت فيه. جيت الشباط خصني نبدلو الشباط، 4 شبابط، 6 الفيستات وكالسه. هذيك الايردوز شوية بدات كتصدي غنبدلها، ناخذ طوموبيل بي ام موديل 19. العيد الكبير جاي، ناخذ 2 حواله، داعوا لي 4 من عطيوني نتوما 2، مزيانه. ودروفه مزيانه، والويفي تا هو مشين لينا. ندخل البين سبار صافي. صافي سيدي، عمرتي الاستمارة؟ عمرت، ما بقى خاص والو. تقول يلا. لا تسنى، نسيت ليزيات بلا خيط. صافي. او هادشي بزاف الشريف. لا بزاف والو، انا خطي كبير، فهمت؟ سيدي راه المدير ديال l'agence ما عندوش هادشي اللي كتبتي. ويلي زعما راه نقشنا ليكم، راه درنا النص. لا بزاف الشريف. بزاف والو، زعما درنا النص. عرفتي شحال ضاع عليا انا؟ لا بغيت نقول لكم راه مشى ليا الصالون بالقناتيه ديالو، المدام مشاو لها داك les chemises de nuit، راه حتى كتبوا ليكم. لا ضاعت. لا اسمح لي يا شريف، هادشي بزاف بزاف. راه نقص، راه نقص لكم. زيد لا طوموبيل باغيها. ها انت حيد لي زيات بلا خيط، يلاه انا غنشريها مزيانه، تقطعوا في القلب. اسيدي اش باقي كدير هنا؟ وكنتسناكم ما تمكنوا لي فلوسي باش نمشي. لا سيدي راه ما غنعوضوكش حنا دابا. قلت الغدا. لا سيدي ماشي غدا. ويمتى؟ ال dossier ديالك ها هو غنصيفطوه للرباط، ومن هنا واحد العامين عاد يجاوبونا. عامين؟ عطيتوني الفلوس؟ لا سيدي ما غنعطوكش الفلوس، غيجاوبونا وغتخرج الخبرة ديالنا باش نشوفوك واش متضرر ولا لا. ايوا هذا ما بقاش تعويض، هذا ولا ورث. اش غدير؟ عطيني غير النص من واحد 3 سنين ونرجع عندكم. لا سيدي اسمح لينا ما يمكنش. باش ناخذ تلفازه ونتفليكس. لا والو كاع ما يمكنش. اني مصيبة كحلة. راه 50 درهم بعدا نخلصها مول الهوندا. اسيدي راه قلنا لك ميم. ها هو كيصوني يصدع علينا مخنا تا هو، تقول جايبوا لينا هادشي في الرانج. الو انا جي ترى شحال من فوق تما كيفاش dépannage؟ واش داك خويا في deuxième position؟ حوايجي تما مشاو. الكلب قطع. باقي ما دفعتوش ديك الوثيقة. هي مازال عندي. انت بغيت نزيد فيها شي حاجة، بغيت نزيد 4000 درهم. علاش؟ هادي ديال المحامي اللي غينوب عليا، حيتاش غنمشي نقتل داك ولد الكلب ديال مول هوندا.